عسلامة ومرحبا بكم الناس كل. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اليوم إن شاء الله باش نعملوا معجون الكرموس. الكرموس فيه برشا منافع لا تحصى ولا تعد، وتوا وقت الكرموس نستغلوا الفرصة، نبداو على بركة الله ونشوفوا شنو باش نستحق. نبداو بسم الله. خديت كيلو كرموس، كمية مش كبيرة، غسلته وسقطرته. ناخذ الكعبة نحيولها شوية فوق ونقسموها على 4. هذه الكمية قسيتها الكل كما تشوفوا، وباش نحط عليها سكر 300 جرام سكر، خاطر الكرموس حلو، واذا كان تحبوا يجيكم المعجون حلو برشا تحطوا 350 جرام سكر. باش نغطيه ونحطه في الفريجيدير الغدوه ان شاء الله، نكملوا حتى لين يسيب الكرموس الماء نتاعو. هذا الكرموس نتاعنا بعد ما بيتناه ليلة كاملة في الفريجيدير، شوفوا كيفاش سايب الماء نتاعو. باش نحط توا نطيبو، من الاول نحط له نار قوية، كيف يبدا يغلي نقص له نخليه على نار هادية باش ما نفوضناش وما نغطيوش كي نبداو نطيبو فيه. عندي شطر كعبه قارص عصرتها كي قريب يطيب المعجون نتاعنا باش نحطها، وتوا نقعدو نعصو عليه. حطيته على نار هادية ونحيو، هو يبدا يخرجك الكشكوشه واحنا نحيوها. ما نغطيوش كيما قلت لكم، نقعدو ديما من الاول نحيو الكشكوشه باش يجينا المعجون نتاعنا بنين ويصبر لنا اكثر. ما نغفلوش عليه، نحركوه، نخليوه على نار هادية، نتفقدوه ونحركوه من الاول نحيولو الكشكوشه نتاعو، نحطوه في حاجة واسعة وعلى نار هادية ونخليوه يطيب. نحركو ديما ما نغفلوش عليه. توا تنحات الكشكوشه، خليها على نار هادية كما قلت لكم، ونتفقدوه ونحركوه. شوفوا توا كيفاش القوام نتاعو ولا توا قريب يطيب. باش نحط له القارص، نحط له القارص ونخليه دريجين ونرجع له ديما على نار هادية. وتوا كيفاش نعرفوه طاب؟ معجون طاب، ما شدش برشا وقت، معجون الكرموس في ساعتين. ها شوفوا كيفاش بالمغرفه. فما شكون يحب يخليه هكا ما يرحيشو طروف طروف، وفما اللي يرحيه. انا باش نرحيه شوية مش برشا. وتوا نطفيو عليه معجونه ما شاء الله طاب، ما يشدش برشا وقت، اقل من نص ساعة يطيب على نار هادية. معجون نحضر ما شاء الله كيما تشوفوا جاي ودكم ونشاهيكم. شوفوا كاللقه المزيانه، شوفوا كالقوام اللي حشنا بيه، بالحق من أبن ما ذقت معجون الكرموس. وتوا بعد ما بردوا باش نغطيوهم باش ما يدخلهمش الهواء، حطوهم في الفريجيدير ويقعدوا ما شاء الله. كان تعملوا كمية كبيرة تقعد لكم حتى عام ما شاء الله. تاكلوا صحة وبشفاء. وكان عجبكم الفيديو اعملوا لي abonner و j'aime وبسلامة.